مرحبا، كيفكم؟ اشتقت لكم كتير كتير. طبعا اليوم الجمعة، وبما انه ما في اشي نشتريه بالاسواق بسبب الاوضاع، فاليوم غدانا رح يكون فلافل. اول شي نقعنا حمص من امبارح عشان نخرطه اليوم، وهلأ يا جماعة زي ما انتو شايفين خرطنا الفلافل، بس نسيت اصور لكم واحنا بنخرطه، فهلأ رح نروح نقليه. وهلأ بدينا نقرص بالفلافل. هنا قاعدين بنقرص الفلافل. هلأ يا جماعة بدينا نعمل بالسلطة، وكمان ولعنا نار عشان نقلي الفلافل. هلأ رح اقطع الخيار، جهز الفول، وكمان جهز الحمص. وهلأ بدينا نقلي بالفلافل زي ما انتو شايفين. شوفوا يا جماعة بدأ يستوي الفلافل. وهلأ خلصنا تقطيع الخيار، وكمان جهز الفلافل. وهلأ قطعنا البتنجان ورح نقليه. وهلأ رح نقلي البطاطا. وهلأ أخيرا أخيرا جهز الأكل ورح ناكل.